غلط مفهوم الإنسانية مفتهميه. راح احكي بتصرف واقعي وجدي. اللي يقطع وردة مو معناها مو إنسان، ولا على الحرمة متعدي. اللي يبدي المغرب يضم القطف لليل هدية الولفة شي يودي. اللي يبدي غلط مفهوم الإنسانية مفتهميه. راح احكي بتصرف واقعي وجدي. اللي يقطع وردة مو معناها مو إنسان، ولا على الحرمة متعدي. اللي يبدي المغرب يضم القطف لليل هدية الولفة شي يودي. الطبع حتلو ذهب، الطبع حتلو ذهب ما يلبس نيشان. بقطعان المهر أي نفع ما يجدي. الطبع حتلو ذهب ما يلبس نيشان، بقطعان المهر أي نفع ما يجدي. الفقير الطبع حتلو ذهب ما يلبس نيشان، بقطعان المهر أي نفع ما يجدي. الفقير جرام إذا يجدي، الما عنده ياكل سبب عوز البي لأن ما يقول ما عندي. الإنسانية هم من الأصل والجاه، الما عزت العالم ربك يعزه. احترام الخلقة الله نهزه للفنجان، مو شغلة أصل ارجع على المغزى. اللي قهوشي قبل أخرس وأطرش كان، ولهذا السبب يحجوا له بالهزة. احترام الخلقة الله نهزه للفنجان، مو شغلة أصل ارجع على المغزى. اللي قهوشي قبل أخرس وأطرش كان، ولهذا السبب يحجوا له بالهزة. وحق ذا بروح افتخر جد الرسول من العراق الشالة ازهاره في شق. انا اذا ضاج القبر اهدي له روح، وازعل ويا الماي اذا واحد غرق. الباب البيت اشلع لو مر نضيف، لان شفته من الهوى مره انطبق. الطلبه ما اقعد فصل واخذ حقوق. حقي ذا بروح افتخر جد الرسول من العراق الشالة ازهاره في شق. انا اذا ضاج القبر اهدي له روح، وازعل ويا الماي اذا واحد غرق. الباب اللي ببيته اشلع لو مر نضيف، لان شفته من الهوى مره انطبق. بطلبه ما اقعد فصل واخذ حقوق، العايل برجله يجي وجايب له حق. بروح عارك من كثر ما بي حيل، الماي جوا سنوني من رصيته طق. جرح ذا بيد ورجل اضحك عليه، انا عندي من الزغر بعيوني شق. عندي صاحب شد يديه وقت الصلاة، وعندي صاحب ثاني شد بيده علق. كنت اصيح بزغري للشاجور اخوي، ومن يجيني الضيفه شرغدها التفق. الفشقة تربات ايدي تحتر من نضوج، ما يجي سلغاث رصاص اللفق. امرقط البس الفشقة تربات ايدي تحتر من نضوج، ما يجي سلغاث رصاص اللفق. امرقط البس يعني روح اشتهت موت، استعدت بك يعني بوق الحرب دق. واخيرا وليس اخرا، عيب لو فرقنا حب الاولياء، عيب لو فرقنا حب الاولياء. دنا طاف وتسأل على الطائفة، انطيني شفك فك لي حضنك خل اشوف حسين بيك، انا سامع عنه بس ما شايفه. عيب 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 لو فرقنا حب الاولياء، عيب لو فرقنا حب الاولياء. طاف دمنا وتسأل على الطائفة، انطيني شفك خل اشوف حسين بيك، حسين سامع عنه بس ما شايفه. فك لي حضنك نمشي، فك لي حضنك خل اشوف حسين بيك، اني سامع عنه بس ما شايفه. سوا نمشي ونشمر ببطن الفرات جناسينا، وتشك باجي وباجك، ومو شرط لا تحب عمر بس حب اخوك، عمر ما يحتاجك انا احتاجك.